أشرف عبادة، 26 سنة، طول تاعو متر 86، يلعب في البطولة الجزائرية في نادي اتحاد العاصمة. شوف اللاعب هذا بديل ماندي، هذا مستقبل صخرة الدفاع المنتخب الجزائري. شوف كيفاش يدافع، شوف الحرارة اللي عنده، يدافع بشراسة. شوف كيفاش ينزع الكرة، شوف ما يخليكش تتنفس، يحارب حتى آخر ثانية باش يقطع منك الكرة. هذا اللاعب اللي عنده صفات المحارب في الملعب وقيادي وما يخليكش تتنفس، مدافع صلب وما يخافش من الالتحامات، يدخل فيك direct. شو كيفاش يخرج الكرة، حتى في الخروج بالكرة ويعرف يخرج، ما يخافش يصدم. هذه هي الحرارة اللي خاصتنا، لاعب محارب، قلب دفاع اللي راك تعرفو ماندي كبر وهذا 26 سنة، هذاك هو. شو كيش يدخل بشراسة، يتدخل ما كاش لغة الخشب، يعرف غير لغة الحديد يا جدك. هب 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 كي يضرب، روح يا بابا الله ما تجوزها، وش حسبت لك نتايا؟ شو كيف يتدخل عليه، شوف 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 شوف، ما اني نقول لك محارب، يحارب في الملعب، يعصرك ما كاش كيفاش. وحتى الخروج بالكرة، شو كيفاش يخرج بالكرة، اني نقول لك يخرج بالقوة والشراسة والسرعة ودقة التمرير عنده. شوف الأناقة، شوف بابا، اني نقول لك اللاعب هذا يا normalement هذا اللي يكون اساسي مع بن سبعيني في بلاصة ماندي. واش رايكم؟ قولوا الصراحة، هذا ولا ماندي؟ وزيد ما تنساوش 26 سنة، متر 86، الله يبارك. هذا تقدر تقول عليه مستقبل المنتخب الجزائري، يكون ثنائية مع بن سبعيني الله الله، ويتبع الكرة حتى الثانية الأخرى. واه هذه اللقطة.